كلمة سبحان الله وبحمده، سمعت بهذا الذكر، تستطيع بدقيقة أن تقولها 100 مرة، حتى لو دقيقتين، 100 مرة تقول سبحان الله وبحمده. تعرف ما أجرك؟ يقول النبي عليه الصلاة والسلام: من قال سبحان الله وبحمده 100 مرة حطت عنه خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. لو ذنوبك مثل الزبد اللي على البحر، شفت الرغوة اللي على البحر، هذا الزبد، لو ذنوبك بهذا القدر وقلت سبحان الله وبحمده 100 مرة حط الخطايا، تذهب الخطايا.